السلام عليكم خوتي العزاز، مرحبا بكم في قناتكم محمد ادم. بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى ال محمد كما صليت وسلمت وباركت على ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. خوتي رانا في واحد الكراج، جينا تاع نصور لكم سيارات. خوتي سيارات شابين هنايا صدقوني بالله، لكن شوية زايد لهم السعر بصح خوتي، ومع ذلك تقدر تجي وتنيغوسي معاه، مع انت تنقص السعر بشوية بشوية، تهضر معاه ينقص لك السعر. انا هذا وين كنت عند واحد خاوتي في كراج، صورت لكم الفيديو اللي فايت وقلت له شحال السومه، كان ينقص لي بال 500، ما نكذبش عليكم 500 600 كان ينقص لي. معناتها لو كنا انا نزيد نعصص معاه كيما نقولوا حنايا وتزير معاه يزيد ينقص لك اكثر. كيما هذه الطوموبيل اللي راك تشوفوا فيها قدامكم خاوتي، انت دوكا كي راك تشوف فيها هكذا، ما نقولكش العام وما نقولكش الاخر، تقول انت جديدة هذه 2020، لكن لا لا ماشي 2020. والسعر تاعها خاوتي دوكا مخك راح يحبس. شوف مثلا اصبر شو نزومي، الطوموبيل 2006 2 فاصل A4 zweite Hand، معناتها deuxième main، ما رانيش نشوف مليح خاوتي. السعر تاعها 4400، عبوكش معناتها 4400 الحب، معناتها 88 مليون. ينقص لك هذيك 400 اورو تبقى 4000، معناتها 80 مليون جزائرية. انت كي تشوف هذه تقول جديدة والموتور تاعها جديد. خاوتي انايا ما كناها حتى نقول لكم انا نضمن ولا ضمن ربي، راك في المانيا هنا بلاد القانون، هنايا كل شيء نقي، ما راكش في فرنسا ولا في الطليان ولا في اسبانيا ولا هنا. الالمان كل شيء نقي، الالمان هولندا سويسرا هذوك طوموبيلاتهم نقايه. وزيد للفوقه. المهم خاوتي هذه 4400 اورو. واش حب يقول؟ حب يقول كي نقص لك 400 تولي 80 مليون جزائرية. راك تشوف فيها شحال شابه، ما نقدروش ندخلوا parce que كاين السلك وراهي مغلوقه، والساعة راهي عندنا في المانيا راهي 8 الا ربع، معناتها راك تعرف العقلية. المهم اللي موراها هذه دير 12000 خاوتي، 12000 اورو معناتها 250 مليون جزائرية. خلينا منها، احنا ما رانيش نحوسوا على اللي فوق ال 10000، نحوسوا على اللي السعر تاعها اقل من 10000. هذه فوكس فاجن سي سي 16000 اورو 320 مليون. هذه رونو سينيك، خلينا من رونو. قال لك كي تحب تاكل، اللهم صل وسلم عليك يا رسول الله، كي تحب تاكل الماكلة روح كل عند الفرنسي يعرف يطيب، وكي تحب تشري طوموبيل روح عند الالماني، شري عند الالماني. المهم اللهم صل عليك يا رسول الله، اللي يحب يقول لي l'adresse وما l'adresse، هاي l'adresse وهاو لك ال site تاعو هاو الرقم تاعو. هذه اللي تشوفوا فيها مرسيدس بنز خاوتي ثاني في الشباب وفي البناون خاوتي، ونزوميو عليها ونشوفوا السعر تاعها 6990، 7000 معناتها 140 مليون. 2006 essence automatique، 128000 كيلومتر، 116 PS. الدنيا من الدنيا خاوتي 6990، معناتها نقولوا يستقام لك معناتها كش ما ينقص لك شوية ولا يستقام لك واحد 130 مليون جزائرية. شو كي دايرة؟ تقول ماشي جديدة، جديدة خليك من الموتور، الموتور لو كان ينوض لك مخك يحبس.